الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، لا جرم أن عشرة ذي الحجة على وشك، فحري بنا أن نعرف فضل هذه الأيام وقدرها وشرفها ومكانتها، وكذلك أن نعرف ما هي الأعمال التي نعمل في هذه الأيام وما هي الأعمال التي نجتنب عنها. لا شك ولا يخفى على أحد أن الله تبارك وتعالى بين فضله هذه الأيام في كلامه المجيد، فقال: والفجر وليال عشر، أي الليالي ذي الحجة، كما قال المفسرون رحمهم الله. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي روى البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من عشر ذي الحجة. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم بنسبة صوم يوم عرفة عندما سئل النبي عليه الصلاة والسلام فقال: صوم يوم عرفة يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يواظب صوم عاشوراء وصوم 9 من ذي الحجة. يا أيها الإخوة الكرام، يقول شيخنا وأستاذنا متكلم الإسلام محمد إلياس غمن حفظه الله تعالى، يقول دائما: فعلينا أن نكثر في هذه الأيام بذكر الله تعالى وتلاوة القرآن وبر الوالدين والصدقة والصوم والصدق والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك من طرق الكثير الذي بين النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الذي روى المسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك وعليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. وكذلك يجدر بنا أن نجتنب من جميع المعاصي من الكذب والنميمة والبهتان والغيبة، وكذلك نجتنب من بيئة الفاحشة، وخاصة في عصرنا الراهن من فتنة الجوال وفتنة الشبكة العنكبوتية، فنحن ننظر في هذه الجوال الصور المحرمة ونسمع المغاني والمعازف، فعلينا أن نجتنب من هذه الفتنة، لأن هذه الفتنة أخطر الفتن وأدهاها، ونعمل كل ما ورد في الحديث وفي السنة وكل ما فعل ساداتنا وأكابرنا. وكانوا أسلافنا وساداتنا يعظمون ل3 عشرات: العشرة الأولى، عشرة الأخير من رمضان، والعشر الأول من ذي الحجة، وعشر الأول من محرم الحرام. وما وصل هؤلاء إلى قمة عالية، إلى درجة منيفة، إلى درجة سامية، إلا ركب الصعب والظلول وبذل الغالي والنفيس في درجات هذه الطرق. فنسأل الله تعالى لي ولنا التوفيق.